محمد بن أحمد السديري الله يرحمه، كان بيني وبينه بعض المساجلات البسيطة، ووصى علي يجي 3 مرات إني أزوره في عرعر، وبعدهن زرته وقال أنا أوصي عليك تجي، ولا جيت. قلت أنا جيت وقايل لي أبيات وبا أعلمك فيه. قال مرحبا. القصيدة وطالبينها مني طال عمرك عيال محمد السديري اللي يقولها. مبداي ذكر الله على كل ما بديت، علام سره للوطا رب الأرباب، ومن عقب ما بداية تمثلت كم بيت مثايل ما قبل يحد له انجاب، مثايل ما سخرتها العفاريت إلا الذي في بابه يفتح الباب. أقولهم بمحمد مبعد الصيت بن السدارة بن عريبين الأنساب. أقولهم بمحمد مبعد الصيت ابن السدارة بن عريبين الأنساب. يا محمد الذكر الذي فيك نهجيت، ذكرك على زولك من البعد جذاب، وانت فعلك من وراء الذكر عديت. يا الليث يا الضرغام يا النمر يا الداب يا الليث يا الضرغام يا محيي يا الميت، ما هو ميت. يا الليث يا الضرغام يا محيي يا الميت، ما هو ميت ارقاب. ذكر الغياب ذكر الفعول اللي جدانك احييت يا مورد الهياب. للموت لهاب وبكذار بن ينقال، لو انك وحيت ولا ينسمي داربك. يا حصان الاطلاب اللي عطيت غنيت، وانشمت ضريت عوق العديم وشوق وضح الانياب. اللي عطيت غنيت وانشمت ضريت عوق العديم وشوق وضح الانياب. من العراق المصر للهند للبيت تركزك البيضة، على شنبخ ضاب صيتك يصوت. كل ما اصبحت وامسيت وفي جيل وقت اليوم ترجح بالاحزاب. يا الماس يا المفراس يا عوق عنتيت، يا خزام روس الروس يا مهدي صعاب يا سيف هندل، ما احكي فيه يا ليت مكتوب فيها الموت. قصاف الارقاب عز الرفيق اللي على الناس عزيت، حاله وماله واشرفه منك يا عقاب وريف الوفود. اللي لفوك اكلوا هيت يا ابن الصخا يا ابن الندى يا ابن الاطياب، اللي قلت فيك المدح ما قالوا اخطيت تصيح معي هضاب. واصحاب واجناب صفوة سنام المدح، مما رويت المدح سيفه، وانت له قاض منصاب يشقر نداوي فعلك. تعليت الشهد الله من قنص فيك ما خاب، ولو لو لو قلت ما كان كنيت مدح بابو زيد السديري. وانا مثاب تمت وسلم عدوى بلا شهاتيت على نبي الله والاصحاب. سلامك. وتدينا بيض نسجل جديدات واسمان، حفايض الأحفادنا اللاحقينا. نصبر على الشدات لو شيلنا مال، لو سال دم دفوفنا ما شكينا. نخاف يلقى سدنا كل ختال، ويبني هزيلات المعاني.